العمى بهالسرعة والسهولة بيلفوا يبرق. والله شي جميل. ليكو ليكو هيك بالمعمل بيشتغلوا. خلص بجيب وحدة، بشتلنا وحدة ودغري وصلت. العمى شو سريعين كمان. كان بدها شوية زيت صارت سريعة. هات لنجرب، بدنا ندبر حالنا بهالغربة، ما حدا بيلف لنا يبرق. والله طلعت هي سهلة، بس أول كم مرة بتكون صعبة لحتى تاخد إيدي، بعدين بتصير سريعة. أكيد رح صير مثل هدول اللي بالمعمل. الحلو فيها الورقة صغيرة كبيرة مكسرة كله شغال. بس هي بعد ما لفينا اليبرق بدنا نشوف نحن النتيجة تبعها شلون. والوصفة تبع الرز شفناها من الانترنت، بتلتقى وين ما كان. بس هي عم تعطيني كل حبة واختها، سريعة كمان. واخيرا خلصنا وطبخناها. يلا يا رب. الله على الريحة، الله يا عين. ها شوفوا ما احلاها. الحمد لله رب العالمين، تعبى بطني والله. شي طيب، شي ناهي والله. لا خطر على بالي، ليش ما اجتني الفكرة من قبل؟ اهلا وسهلا. ايه الكيلو ب 60 يورو. المنتج بال bio او اول تعليق بتلاقوه.